تحذير هام لكل من يعاني من أعراض ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. اليوم سوف أتكلم عن أمور مهمة. ما هي دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الأعزاء والمشاهدين الجدد، أحييكم أينما كنتم. في الحلقات السابقة تكلمت عن مواضيع مختلفة تتعلق بكورونا وأعراض كورونا. في الحلقة السابقة تكلمت عن أمور مهمة جدا لا تنجر وراءها في السوشيال ميديا. يوجد نصائح كثيرة غير صحية وممكن أن تؤذي صحتك. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو في الحلقة السابقة. اليوم راح أتكلم عن تحذير مهم للناس الذين يعانون من مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. طبعا اخوان الكرام، انا تكلمت في الحلقات الماضية انه سوف نبدأ ببرنامج باذن الله تعالى طبقته على نفسي واطبقه على نفسي للتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا ومضاعفات يمكن سببها اللقاح. قبل ما تعمل جميع هذه الامور، دائما انا في كل حلقة اركز على موضوع انك تستشير طبيب موجود في بلدك لكي يتابع حالتك الصحية، وقبل ما تمارس الرياضة وجميع هذه الأنشطة عليك اتخاذ هذه الإجراءات. من وجهة نظري، النقطة الأولى تحليل الدم. عزيزي، حياتنا قبل كورونا اختلفت عن حياتنا بعد كورونا. تغيرت أشياء كثيرة بحالتنا النفسية وفي جسمنا. بعد إصابتنا بكورونا سببت إصابتنا بكورونا مشاكل في الجسد، ومنها الدم، زيادة لزوجة الدم، التخثر، هذه الأمور كلها. فقبل ممارستك للرياضة أو نشاطات مختلفة أو حتى الالتزام ببرنامج للتخفيف من هذه المشاكل، يجب عليك القيام بتحليل عام للدم بشكل بسيط. اذهب للطبيب، للمستشفى، للمستوصف، أعتقد عن طريق التأمين الصحي يمكنك عمل تحليل دم. شوف هاي الأشياء، هل الدم عندك جيد؟ يوجد مشاكل عندك بالدم ولو بشكل يعني مو مباشر، لأن إذا الطبيب يشوف هذه التحاليل يقول لك ترى عندنا يوجد مشكلة في هذا الاتجاه المعين. هذا شيء مهم جدا أخوان الكرام، لأن عند ممارستك للرياضة بشكل مباشر وعنيف وبدون تحاليل يمكن يكون عندك تخثرات بالدم، عندك مشاكل. هذا الشيء ممكن يسبب إلى نتائج ومشاكل صحية كثيرة للأسف، ومنها السكتات الدماغية والجلطات القلبية. تحليل الدم مهم جدا. النقطة الثانية تحليل البول. تشيك على نفسك أيضا، سوي تحليل البول، خلي يشوف الطبيب هذه النتائج، وهل الأمور عندك جيدة، ما عندك التهابات، الكلية تعمل بطريقة جيدة ولو بشكل مو مباشر، ولكن تحليل البول ينطي فكرة عن وجود مشاكل أم لا. خلينا نتكلم عن النقطة التالية، مهمة جدا جدا. غير انه الدم تخثر وزادت لزوجته، ان القلب والأوعية الدموية تأثرت ايضا بسبب مهاجمة الفيروس لبطانة الأوعية الدموية، والقلب ايضا هوجم، وزيادة لزوجة الدم ايضا هذا ينطي تأثير وجهد كبير على القلب لضخ الدم. فأرجو منك عزيزي أن تفحص قلبك، وعلى الأقل تعمل تخطيط القلب. هو مو دائما تخطيط القلب للأسف ينطي المشاكل الموجودة كلها في القلب، ولكن على الأقل تشوف إنه أمورك طيبة وما عندك مشاكل. نقطة مهمة جدا جدا، افحص القلب. خلي الطبيب يفحص قلبك، يسوي لك تخطيط للقلب. هذا الشيء سهل، مو صعب وليس مكلف. وشوف هل الأمور طيبة عندك أم لا. النقطة التالية فحص ضغط الدم. نقطة مهمة جدا إخواني الكرام وركز عليها. إحنا من الشعوب العصبية، من الشعوب دمها حار مثل ما يسموها. إحنا الكثير منا يعاني من الضغط أو يعاني من ارتفاع ضغط الدم بدون أن يشعر، ولذلك يسموه القاتل الصامت.
لأن كثير منا يعاني من ارتفاع ضغط الدم وإحنا ما نحس، لا يوجد إشارات. ولذلك قيس ضغط دمك مو مرة واحدة، ويوجد طبعا أشياء يجب تتبعها قبل قياسك لضغط الدم. مو تكون تركض وتيجي تقيس ضغط دمك أو تكون طالع الدرج، يجب أن ترتاح وتقيس ضغط الدم بطريقة صحيحة. هذا شيء مهم جدا. النقطة التالية خلينا نتكلم عليها، وهي فحص الجهاز التنفسي. أول جهاز قام كورونا بالهجوم عليه، فيروس كورونا، هو الجهاز التنفسي. خلي الطبيب يفحص جهازك التنفسي، يسمع القصبات، الرئتين، ما عندك مشاكل بالتنفس، هل كمية الأكسجين اللي تتنفسها أو اللي تحصل عليها كافية. هاي الأمور مهمة جدا جدا إخواني الكرام. النقطة التالية فحص الفقرات والمفاصل. قبل بدايتك بنشاط رياضي، بممارسة الرياضة، باتباع حمية معينة، أو حتى أي شيء يأثر على حركتك، شوف عندك الفقرات، شوف المفاصل. إذا كنت تعاني من أوجاع بالفقرات والمفاصل، لا تمارس الرياضة بدون استشارة طبية. لا تنجر وراء السوشيال ميديا والنصائح الكثيرة التي ممكن تؤدي إلى مشاكل صحية كبيرة. يعني يوجد كمية كبيرة من الفيديوهات للأسف في السوشيال ميديا تؤدي إلى مشاكل صحية كثيرة وينجر وراءها الكثير. إذا تحس أن مفاصلك تعبانة، عندك مشاكل بالفقرات، الفقرات العنقية، الظهر، الفقرات، المفاصل المختلفة، أرجو أن تهتم بهذا الشيء، ومو تبدأ تركض وتبدأ ترفع أثقال وترفع حديد وأنت عندك هذه المشاكل، لأن الكثير من الناس يعاني من مشاكل المفاصل بعد كورونا والالتهابات. النقطة التالية، ما دام تكلمنا عن الفقرات والجهاز العظمي، نتكلم عن العضلات. الكثير يعاني من الشد العضلي الرهيب في منطقة الرقبة، في الظهر، في منطقة الرقبة والظهر، تنطي مشاكل أيضا على اليدين. هذه الأمور كلها إذا عندك شد عضلي قوي جدا، هذا إذا أنت صرت تلعب رياضة ورياضة تكون مجهدة، هذا سوف يزيد المشاكل عليك. فيجب عليك أيضا أن تفحص عضلاتك حتى بشكل شخصي. يعني أنت تشوف إذا عندك مشاكل بالعضلات، تحس بهذا الوجع. هذا شيء مهم جدا أخوان الكرام، لأن ممارسة الرياضة بطريقة فجة هذا ممكن يؤدي إلى إصابة العضلات، وإذا أصيبت العضلات راح تنصاب المفاصل، وسوف يلقي هذا الجهد كله على الجهاز العظمي وبالعضلات، عم تكون عندنا ماسكة وتكون يعني يكون يوجد شد عضلي كبير من خلال هذه العضلات. يعني يمشي أو يكون موجود الشرايين والأعصاب والأوردة والأربطة وأشياء كثيرة تدخل من خلال العضلات، لأنها ما تمشي بالواي فاي، كله من خلال الجهاز العضلي. خلينا نتكلم عن النقطة التالية، قياس النبض. عندما تكون عند الطبيب أصلا بتخطيط القلب، والطبيب يقيس نبضك وتشوف إذا نبضك جيد وما باختلافات ويكون منتظم قدر الإمكان. ولكن يوجد نقطة أخوان الكرام، الكثير منا يعاني من سرعة دقات القلب. سوف نخصص حلقة خاصة عن سرعة دقات القلب، أو سرعة حركة النبض، أو قياس النبض يكون عالي السرعة بعد إصابتنا بكورونا. الكثير يعاني، سوف أخصص حلقة بإذن الله تعالى عن هذا الموضوع، وشلون أنا تخلصت من هذه المشكلة. كانت عندي مشكلة عارضة، ولكن الحمد لله بفضل الله علي تخلصت من هذه المشكلة. النقطة التالية هي فحص منطقة الرأس. الكثير يعاني من أوجاع بالرأس إخوان الكرام غير مفهومة. يجب عليك التأكد أنه ما عندك مشاكل في منطقة الرأس. هل هذه المشاكل بالدماغ؟ هل يوجد مشاكل في الرقبة؟ هل عندك منطقة الرأس لا يوجد طنين بالأذنين، النظر؟ هاي الأمور منطقة الرأس منطقة مهمة جدا. هل عندك دوران الدوخ؟ هل
هذه الأشياء يعني أيضا مؤشرات أنه يوجد مشكلة. فما يكون عندك مشاكل في منطقة الرأس وتبدأ تمارس الرياضة أو نشاطات أخرى. من الرياضة اللي أنا أحبها وتكون يعني ليست خطرة نوعا ما هي السباحة والمشي، ولكن بشكل معتدل. النقطة التالية فحص الجهاز العصبي. إذا عندك مشاكل بالأعصاب، إذا عندك مثل يعني تحس بكهرباء بالجسم، باليدين، بالظهر، بالرجلين، هذا أيضا مؤشرات على أنه يوجد مشاكل عصبية. يوجد رشفة باليدين، هذه الأمور كلها أيضا يا حبذا أنه يفحصك الطبيب بالنسبة للجهاز العصبي. ما عندك رجة باليدين، هذه الأمور كلها شيء مهم إخواني الكرام لكي نقوم ونقف على هذه المشاكل. والنقطة الأخيرة تقييم الحالة النفسية، وأنا حتى يجوز من الخطأ وضعتها النقطة الأخيرة هي النقطة الأولى، تقييم الحالة النفسية. تكلمت عن الحالة النفسية وشلون تتخلص من الضغوط ومن الاسترسات وتبعد عن الناس السلبيين وجميع هذه الأمور في حلقات على القناة يمكنك مشاهدتها. الحالة النفسية تلعب دور كبير جدا. جميع هذه الأمور اللي أنا الآن حذرت منها يجب عليك القيام بها قبل بدءك بممارسة الرياضة، بنشاط رياضي، باتباع حمية، باتباع برنامج للتخلص من مضاعفات كورونا. هاي الأمور كلها أخوان الكرام لتتأكد من صحتك. تقول لي دكتور إحنا ما عندنا إمكانية نفحص. إخوان هذا لا يتطلب جهد وعناء ومبالغ مالية، هذا ممكن إذا عندكم تأمين صحي ممكن تقوم به على حساب الدولة، وإذا ما عندك هذه التحاليل رخيصة نوعا ما. ونبدأ بحلقات القادمة بإذن الله تعالى التحدث عن شلون نحاول نتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا، ونتلاقى في الحلقة القادمة، وشكرا لكم. إلى اللقاء.